Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc, la leçon d'aujourd'hui, dans ce titre, la résistance électrique. Donc, c'est quoi la résistance? La résistance, c'est un dipôle non polarisé de forme cylindrique. Il est constitué par deux bornes sont identiques. يعني deux الأقطاب يعني متماثلة. Très bien. Maintenant, on va commencer par manipulation pour déterminer le rôle d'une résistance dans un circuit électrique. Donc, on a un générateur. On a aussi les fils de connexion, une lampe et un ampèremètre. Donc, l'ampèremètre indique 0,8 et on a aussi la lampe bien éclairée. Mais dans le montage 2, on a la même chose, un générateur, fil de connexion, une lampe, un ampèremètre pour mesurer l'intensité de courant. On ajoute aussi seulement une résistance. Donc, on a une résistance en série avec la lampe. يعني على التوالي مع المصباح. Donc, qu'est-ce qui se passe? On a l'ampèremètre indique 0,22 et la lampe moins éclairée que la lampe dans le montage 1. Pourquoi؟ بسبب هذا لا ريزيستانس هذه كما كتشوفوا. دونك هاد المقاومه هذه لا ريزيستانس عندنا لا دوميناسيون دو لانتونسيتي اللي اثرت لنا على اضاءة المصباح، يعني جعلت المصباح يكون اقل اضاءة مقارنة مع المونتاج الاول. واضح؟ جيد. يعني سنقوم بتركيب مبسط للفهم اكثر. دونك عندنا كما التالي. لدينا un générateur de 6 volts, un ampèremètre et la lampe bien éclairée. Donc, générateur de 6 volts, l'ampèremètre indique une valeur 0,8 ملي دونك بمجرد إضافة المقاومة على ريزيستانس اش وقع مع احتفاظ بنفس المولد اش وقع لينا؟ عندنا إضاءة المصباح ضعفت وشدة التيار انخفضت إلى 0,22 ملي أمبير. Donc, pour deuxième partie, عندنا comment mesurer la résistance électrique. Très bien. Donc, on peut mesurer la valeur d'une résistance de deux manières. soit à l'aide d'un ampèremètre، يعني بواسطة هذا الجهاز اللي كتشوفوه دابا اللي هو كيتسمى الأوميتر. عندنا دو بورن كما كتشوف، البورن كوم كنربطوه مع واحد القطب كما كان في هذه الريزيستانس، وكناخدو ديك في اوميغا، كيتهمني غير اوميغا، كنربطوه مع القطب الآخر ديال الريزيستانس. يعني كتبني غير اوميغا، حيت في كتعني حاجه اخرى. دونك قلنا بان لا ريزيستونس هي نو بولاريزي، واخا تقلبها كيبقى يعطيني قيمه مقاده. دونك مباشره كتعطيني قيمه على الشاشه. تري بيان. هذا واحد الجهاز اخر لي الاوميتر. دونك هذا خص لو كاليبر يكون مع الاوم. دونك كوم مرتبط بواحد القطب و اوميغا مرتبطه بقطب اخر. جيد جدا. دونك سامبل نورماليزي دو لوميتر. دونك عندنا يعني الرمز ديال الجهاز الاوميتر كندير واحد الدائره وكندير وسطو الاوم، داك الرمز ديال الاوم اوميغا. ديك الاوميغا كتعني الاوم. تري بيان. دونك هكذا يعني المونتاج ديالو. دونك كوم مرتبط بواحد القطب بالمقاومه و اوميغا مرتبطه بقطب اخر. يعني واخا نقلبها كوم مرده في الطرف الاخر واوميغا الطرف الثاني تعطيني نفس القيمه، ما كاين حتى شي مشكل. دونك la deuxième méthode عندنا pour calculer la résistance on utilise les couleurs اللي كيكونوا على المصباح، ديك الالوان اللي كتكون على الالوان. دونك on a 3 couleurs plus proches والكاتريام عندنا يعني بعيد شويه على دوك الثلاثه. دونك هادوك الواحد وشنو كتعني؟ دونك عندنا بالنسبه لو بروميير انو correspond au premier chiffre de la résistance. Le deuxième anneau correspond au deuxième chiffre de la résistance. Le troisième anneau correspondant au nombre de zéros de la résistance. Attention. عدد الأصفار اللي كندير، ما كنديرش الرقم، داك الرقم كنحولو عدد أصفار. مي لو كاتريام انو كوريسبوند على بريسيسيون، يعني واحد يعني البلوس او موان، يعني ديك لانسيرتيتود ديالو. دونك هذا الطابلو هذا هو اللي يعني كيعطينا القيمه ديال هذوك الالوان. دونك مثلا الاسود القيمه ديالو صفر،
هنا الماغو هو رقم واحد، ماغو رقم واحد، غوج رقم جوج، أورانج رقم ثلاثة، أورانج رقم ثلاثة، جون كاتر، فيغ سانك، بلو سيس، فيولي سات، غري ويت، بلون نوف. ولتحت لي بريسيزيون عندنا لوغ كيعطينا 5% يعني بلوس او موان 5%، لارجو كيعطينا 10% يعني بلوس او موان، الا ما كان حتى شي لون كنديرو 20%. المهم ما كيهمنيش داك الكاتريام، يعني غير واحد لانسيرتيد بلوس او موان. سي كلير. كاين واحد لا فراز باش نعقل عليهم، هي نو مونجي غيان او جوني فوالا بيان فوتر غروند بيتيز. تري بيان. بهاد لا فراز هادي نقد نعرف نبقى نعقل على الارقام ديالهم باش يسهل عليا يعني في الامتحان الا تحطوا ليا. الا تعطى لي راه مزيان، ما تعطاليش خصني نكون عارف. دونك عندنا هاد المثال هذا، دونك عندنا لانو الاول فيه الاحمر، الثاني الزرق، والثالث يعني ماغو، والثالث هو داك ماغو، وثم الرابع غيعطينا يعطينا ناخذوه فضي. دونك شنو غادي ندير؟ غندير مثلا الاحمر يعني هو الرقم الاول، الاحمر غوج، دونك الغوج يعني لي شيفر ديالو هو 2. عندنا البلو، البلو لا فالور ديالو هي 6، كنكتب 6. التروازيام كاين، لو تروازيام كاين ماغو، ماغو هو واحد، ما كنكتبش واحد كندير صفر. والرقم الرابع كندير بلوس او موان اون، كندير وحده بعدا ديال اون، وكندير بلوس او موان 10%. المثال الثاني دونك عندنا هنا جون فيولي ماغو، بالنسبه البريسيزيون عندنا فيها لوغ، دونك عندنا جون يعني 4، عندنا فيولي 7 كنكتب 7، وعندنا ماغو يعني عندنا ماغو هو واحد كنكتب صفر، يعني واحد يعني واحد صفر، وكندير اون بلوس او موان يعني ديك لا بريسيزيون هي 5%، وكنزيدها كندير 5%. اذا قيمه المقاومه دوك لا فالور de la résistance est 470 ohms plus ou moins 5%. الا ما عطاونيش داك لو كاتريام كولور سي با لا بي، ما نبسطراش بيه، ما نضيفوش. مفهوم؟ سي كلير. واضح جيد جدا. اذا جون الاول الرقم نعيد، الرقم الاول احمر اصفر 4، فيولي يعني بنفسجي 7، ماغو يعني بني واحد يعني واحد صفر صفر واحد، ثم البني ماغو ما عندك ماشي تكتب داك الماغو تكتب فيه تكتب يعني دير 4 7 1، لا خطأ، غدير 4 7 1 يعني غنضرب بلاصي ب 0 يعني صفر. عاد اللي عطاوك اللون الرابع غتزيد السموحه ديالو. سي كلير. تري بيان. مانتونون غنمشيو لانفلونس دو لا ريزيستونس سور لانتونسيتي دو كور، يعني شوف هاد التاثير ديال هاد لا ريزيستونس يعني كومون يعني كيفاش كتاثر ليا على الانفلونس ديال على لو كورون. دونك غادي ناخدو نديرو واحد مونتاج باش نفهموه مزيان دو فالور ديفيرونت. اون المونتاج الاول اي كونستيتي باغ ان جينيراتور ان امبيرميتر اون لامب اي ريزيستونس افيك 100 اوم. دوزيام مونتاج عندنا لا ميم شوز، عندنا جينيراتور ميم لامب ميم امبيرميتر مي لا ريزيستونس غنحطو فيها 200 اوم. اش كنلاحظوا؟ بالنسبه اللي كانت عندنا فيها الريزيستونس 100 عطاتنا 0.1 امبير، مي فين الريزيستونس ولات 200 عطاتنا 0.06 امبير. دونك اش وقع ليا؟ دونك التاثير ديال لا ريزيستونس dans un circuit électrique يعني كاينه لا diminution de l'intensité la tension la densité du courant، يعني انخفاض في شده التيار الكهربائي. جيد، ميرسي.